السلام عليكم من جديد. هذا الفيديو الثالث ان شاء الله. في الفيديو الاول كنا دوينا على، ما عقلتش الصراحة اش كنا دوينا، غير داك المذكر هنا والله ما عقلت، حق الله. داك سحاب لك. هذا المشكل هو انه ماشي راه كان record دابا ما دازتش على واحد الساعه. كنا دوينا على ال tools وال interface، ياك؟ لا، كنا دوينا على ال interface وال window. الفيديو الثاني كنا حلقنا على ال interface واحد شويه. دابا غندوي على ال tools ومنين غنبداو اخويا. صح كثير فاش كنقول في ال tools ما كنعنيش هادشي بوحدو. دابا هادي بوحدها، هادي مثلا راه فيها بزاف ديال ال tools كتسمى sub tools. لي بعدا واحد الكانفاس فتحوها. المهم، بسم الله، توكل على الله، نبداو سيدي. باش غنبداو؟ نبداو brush، اكثر حاجة ولا اول حاجة غيخدم بها الواحد brush. OK، brush. فاش غادي تحل brush غتلقى عندك هنا واحد ال G pen مدوره default. انا حيدتها، درت واحد brush ديالي كنخدم بها في تينكي. اش غنقول لكم على ال brush؟ ال brush بكل بساطة هي tool اللي غتخدم بها مثلا sketching. الا تخدم سكتش كنصحك تخدم دير سكتش. هنا كتلقى مثلا، انا نبدل tools، كتلقى واحد ال brush هنايا شكون عنده واحد الخامة ديال بحال مثلا بحال القلم، عند فيها texture، تقدر تسكتشي بها. zoom كبرناها شوية غتبان لك فيها texture. بغيتي تقاد brush، دابا غتشوف كيفاش غتقاد brush. باش تقاد مثلا brush ديال سكتش، يعني بغيت تقاد brush ديال سكتش، ما عنديش، اول مرة كنفتح programme. كتجيب اسيدي واحد ال brush. انا صراحة شنو كندير؟ كنجيب هاد ال airbrush هاهي soft، كدير لها duplicate من هنا، هاد الايقونة ديال الزائد، كدير ال soft هنايا، كدير ليها rename. باش فين هي rename؟ software settings، كدير لها rename من هنايا، سميها سكتش، صافي. كدير ليها drag drop، فهمتي؟ drag drop تجي تجيب هنا، بلاتي، صافي ولات عندنا هنا، ها هي. باش تبدل هاد الايقونة هادي كدير مثلا software settings، كدير icon اللي بغيتي من هنا، نديرو مثلا icon ديال pencil، صافي ولات عندنا icon ديال pencil. تقدر كاع نتا باش تبدل لها حتى اللون من هنايا، كدير background color، ندير لها مثلا سكتشن كنبغي نديروه بالزرق، هاهي ولات عندك brush ديال سكتش. ملي ولات عندك brush ديال سكتشي وانت جالس كتسكتشي مثلا بحال هكا، شوية بانت لك brush، بانت لك بلا باهتة شوية اولا فهمتي فيها واحد delay، اشنو غدير؟ غتجي ل tool property، غادي تحاول تلعب شوية في هاد ال settings اللي كاين هنايا، مثلا hardness، واش بغيتها تكون soft بزاف ولا hard شوية، واش بغيتها تكون يعني فيها smoothness شوية يعني stabilization او لا. صراحة السكتش ما خاص تكون فيها stabilization، خاص باش تكون ضربات السريع تسكتشي دغيا بالزروة. كتحكم في stabilization من هنا، stabilization، hardness، density. density كتخدم بحال نقولو opacity، نقصناها غتشوفو في brush مبقاش هكاك، مبقاش قاصحة كيما خص تكون، كتزيد راه كتزاد معاها، يعني بحال نقول opacity وصافي، هي opacity. شنو غندوي في brush الثاني؟ الا جينا ندويو على ال brush ديال ال ink، كتلقى فيها anti aliasing. هاد anti aliasing هادي بحال نقول واش بغيتي brush تكون soft في الحواف ديالها او شوية تكون، فهمتي، تكون شوية قاصحة. نوريك كيفاش، نوريك بمثال. عندك مثلا ال anti aliasing الاخر ديالها كاع، يعني فهمتي، ماشي في الاخر ديالها، بحال نقول ما كايناش كاع ال anti aliasing كاع. زوميني على ال brush باش غتبان، ولا درنا anti aliasing full، شوف كيفاش غتبان، كاين واحد الفرق. انا نقولك علاش خاصك تخلي anti aliasing واحد بنسبة واحد. 25%. إلا مثلا درنا واحد، مثلا كنتي كترسم ودرتي واحد الكادر بحال هكا، داك الكادر باش دير ليه fill، ياك؟ عندك هنا كادر فيه مثلا anti-aliasing واحد 25%، وهنا كادر مثلا فيه aliasing 100%، anti-aliasing 100%. فاش كتجي مثلا دير هنا ال bucket tool، تعمر هنايا وكتعمر هنا، غتلاحظ واحد الفرق، كيكون واحد الخط هنايا، وداك الخط يمكن لك تصلحو الا درتي ال brush مثلا، حيدتي له anti-aliasing، يعني خليتي 0%، او درتي double click بال bucket tool. درت double click ما خدمش، درت triple click. هنا ثاني نفس الشيء، ولكن الا جيتي مثلا ودرتي anti-aliasing 0، ياك؟ درتيها 0، جبتي ال bucket tool، درتي click، راه ما غاديش يكون عندك واحد ال gap نهائيا. ولا بغيتي تحل المشكل لان بان لك الخط شويه hardness، مشي ل filter، blur، smoothing، كتسمونا عندك الخط بكل بساطه. صراحه كنفضل نخدم بهذه الطريقه هذه، وال brush اللي انا مصايب فيها ال anti-aliasing ناقص شوي مع ديال ال ink هي، فاش نخدم بها بحال هكا، جيت zoom، كتلقى anti-aliasing شويه، ما فهمتي، هو تيبان لك طالع ولكن راه ناقص. مثلا الا جيتي مثلا bucket tool لولتي، كيبقى عندك واحد ال gap، ماشي مشكل، كندير ديك double click، triple click، اولا براسك مقادرة مفيهاش ديك ال option ديال anti-aliasing. تقدر دير واحد القضية اخرى، مثلا كدير واحد ال cadre، ديك الكادر باش تعمرو الوسط بال couleur، نوريكم واحد ال trick. كتمشي لل monochrome هنايا، كتمشي layer property، ديرها monochrome، من بعد كتجيب bucket tool تلون، من بعد كتمشي لل layers، كتزيد واحد ال layer باش تولي raster شوية، تراستريزيها، كدير واحد ال layer فوق جديد وكدير ليه merge، merge down من هنايا. ها هي كتكون هنايا عندك، تغلطك مع هادي اللي كاين عندها، هادي راه ماشي merge down، هادي بحال كتاخد ال content ديال ال layer وكتهبطو عند ال layer اللي تحتو، كتميرجا معاه، وال layer الاخر تيبقى الفوق وتيبقى خاوي ما فيه والو. دير merge حسن. من بعد ما درتي merge، كتحاول تمشي دير ليه واحد smoothness بكل بساطة، لا وصافي، هو ما عندك لا gap، لا ما كاين حتى شي خلل. المهم كتبقى واحد ال trick، يعني بحال نقدر مرة مرة نبقى نوريكم تريكايات. هنا كاين عندك واحد default brush هنا دايرينهم لك Clip Studio Paint. الصراحة كيعطوك شي brushes اللي مزيانين تقدر تبدا بيهم، من بعد راه كتانستالي brushes ديالك نتايا. Eraser tool، هاد ال eraser tool فيها واحد ال sub tools ديال ال eraser وحدين اخرين. كاينه مثلا ال soft، كاين ال hard، كاين snap erase. مثلا عندك السيدي خدمتي انت بواحد vector layer، ياك؟ انت خدام اسيدي كتلون لينا، كتانكري شي لعبة، جالس خدام بحال خدام خدام شوية، عندك هنا واحد مثلا، عندك اسيدي هنا واحد الدائرة، ياك؟ اللي ما شنو بطاطا، وهاديك البطاطا فيها مثلا بتلون ولا خبزة، نقولو حنا خبزة، هاديك الخبزة بغيت دير لها ديك اللعيبات ديال تكون في الخبز، عرفتيهم؟ درتي لهم بحال هكا، ولكن جات عندك هاد ال gaps هادو خارجين هنايا، اش غدير؟ ماش غدير؟ غتمشي عند eraser tool، snap eraser tool. باش كدير snap، خاصك باش تحيد هاد ال gap، هاد الخط اللي زايد هذا، خاصك تمشي تزومي وتبقى تضرب شوية، وعندك تضرب هاد الخط الآخر، فهمتي؟ مشاكل. اللهم اش كدير؟ كتمشي كتجيب hard، صاب مشى، هاب مشى، هاب مشى، هاب مشى، بكل بساطة، بكل بساطة تقدر تحيد حتى هذا الشيء بكل بساطة. هادي باش مزيانة انك تخدم هادي القضية، كاينة غير في vector layer، ما كاينش في raster layer. زين، شنو عندنا الثاني؟ الفرق بين hard و snap، نفترض انك مثلا عندك غادي شي واحدة اخرى ندوي عليها من بعد، ولكن نعطيو بها مثال من دابا نيت. عندك اسيدي واحد ال symétrie، ياك؟ ندير واحد ال symétrie هنايا. جالس اخويا كنرسم واحد اللعيبة symétrie، مثلا نديرو مثلا شي حاجة بحال هكا، قلب ولا ما شنو هو، ياك؟ و شوية خرجت لي فيه واحد الخط هنا. داك الخط بغيت نحيدو، ولكن بغيت نحيدو من الجناب بجوج، فهمت؟ من الجناب بجوج. دقة، شنو غندير؟ غادي تجيب السيدي ال snap eraser وغتمسح، كتحيد منهم بجناب بجوج. ها انت لاحظ معايا.